ينابيع ومياه فوارة تسيل أسفل مدينة بريدة، وهي بحاجة إلى إدارة وتنمية مستدامة. نحن هنا أعزائي الكرام عند منسوب 20 مترا في طريق الملك عبد الله تحت السطح، نلتقي بالمختصين من جامعة القصيم. من هذا نمط من أنماط الحقيقة الينابيع والمجاري والأروقة الباطنية التي تشكلت قبل آلاف بل ملايين السنين. لاحظ المياه تتدفق عبر هذه المجاري بقوة وغزارة، الأمر الذي يؤكد وينم على أن الطبقات الجو السطحية في منطقة مدينة بريدة تحوي على كميات وفيرة من المياه. هذه الظاهرة، ظاهرة المجاري أو الأودية المضفرة، هي إرث قديم نشأ إبان فترات قديمة جدا كانت فيها عبارة عن أنهار وأودية دمرت وبقيت آثارها تتدفق بالمياه وتتفجر بالمياه الغزيرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا هذه النعم. طبعا هذه المياه هي مياه قديمة حفرية في عضو المذنب. لاحظ التطبق، هو يأتي في طبقات الحقيقة قد تكون فترة نضوج للمياه، والدليل على هذا لاحظ وجود الكلز بنمط كثيف جدا يؤكد على أن هذه البيئة الترسيب القديمة كانت بيئة بحيرات ومياه ضحلة، واستغلتها المياه وخزنت فيها عبر آلاف السنين بما يسمى بتكون عضو المذنب. دكتور، يقال أن هذه المياه تسربت من المنازل عبر الطبقات ووصلت منها عبر وصولا إلى 20 متر أسفل السطح، وهذه هي المياه هي مياه صرف صحي. جيد، طبعا هذا الكلام ينقصه الدليل. كل الشواهد الميدانية الآن نشوفها، طبقات الصخور، نوع المواد المكونة للصخر هنا دولومايت، طبقات كتيمة، أودية مضفرة، تؤكد على أن هذه هي مياه مجاري، مياه قديمة تستجلب المياه عبر هذه المجاري والأورقة من متكون العضو الغني بالمياه الحقيقة، والذي يحتوي على مياه ذات خصائص هيدروكيميائية جيدة. أغلب المياه الموجودة هنا لاحظة شبه عذبة جدا الحقيقة، ومحتوى الأملاح فيها ليس بعالي جدا، وهو شبيه بالآبار التي تقع عند 20 متر موجودة في كافة أرجاء بريدة. هذا التجمع، هذه التدفقات وهذه الأروقة التي تأتي من كل حدب وصوت في هذا المكان ما هو إلا دليل على أنها مياه حفرية، مياه إرث قديم موجود في عند هذا المنسوب. كما نرى هذه المياه المتدفقة من الصخور الرسوبية ذات الأصل البحري حقيقة لا ترتفع أو عمقها لا يزيد عن 20 مترا. هذه المياه ينبغي أن تستغل بشكل جيد لتحقيق التنمية المستدامة. المياه الجوفية هي أحد أهم دعائم التنمية المستدامة في كل أنحاء العالم، فما بالك في المناطق الجافة والقاحلة كحال منطقتنا. حتى لا تضيع هذه الثروة المائية فالحاجة ملحة إلى استغلالها الاستغلال الأمثل. خالد المقطيب، بريدة. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.